العدم والوجود والزمان. لا إله إلا الله المعبود بالجنان واللسان والأركان. لا إله إلا الله المسبح بحمده كل لسان. لا إله إلا الله الحنان المنان ذو الجلال والإكرام. لا إله إلا الله حقا حقا. لا إله إلا الله إسلاما وتسليما ورقا. لا إله إلا الله يقينا وصدقا. لا إله إلا الله في الأرض والسماوات. لا إله إلا الله في النوم واليقظات. لا إله إلا الله في المحيا والممات. لا إله إلا الله في السحر والسكرات. لا